ورا المغاربه. هادشي اللي تيدور في الخاطر، انا جاتني ما عرفت واش نبكي واش نضرب راسي مع حيط، حيت اول مرة تلاقيت معاه البارح اخوتي، راه شفتو راه تصدمت، حيد الجلد من رجله. حاجة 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 داروا الراجل حمود كازا مسكين، راه قال لك نعس فاق محروقه. لا اله الا الله، العار راه بارطاجي. شوفوا اخوان، راجل الحق مسكينه مشى حموده مسكينه. شنو تقول للناس؟ السلام عليكم. انا باقي بحالي، انا باقي خرجت من دوري، واش نرجع بحالك؟ كاع المغرب ما تلقاش. انا ما بقيتش كندخل للدار ديال يسافروا ديال السبيطار، ما بقيتش كندخل لها، ياك. دابا تقلبوا عليا شوية، ما خلاونيش ديالي معاهم. هادشي جاب لينا مستعد يدوزو كل خاطر. دابا انت صافي قررتي ترجع بحالاتك؟ اه، قررت نرجع. علاش علاش؟ صافي، هذا بقيت هنا ديال امي. ياك. اصلا دابا انت راك معذب اخويا، بازلك اخويا. خوتي، هذا هو حمود ولد كازا، تعقلوا عليه. بغينا خوتي، بغينا مسكين بغا يرجع للمغرب اخوتي، ولكن خاص مامون. من هذا المنبر هذا بغيت مامون نشوفوا ليها شي ورقة ديال passage يرجع بحالاتو، ويرجع بحالاتو اخويا. راه تيبكي هادشي والله. هادي مشى خويا غيكون ليه. هانتوما خوتي حمود، انا غنوريكم دابا شكلو كيفاش داير كامل. تلاقيت مع البارح انا وداك الدري ولد كازا، ولكن اخوتي داك الدري ما باغي الماء. ما دير الرقية هذا، فهمتي؟ هذا القرآن شكون بارد؟ هذا شنو الشيء الموقع هذا؟ قرعه باردة احسن. وشنو في يدك هنا؟ مالك؟ ولكن اش وقع لك في صباعك؟ صباعك مقطوعين. مقطوعين جوج. مقطوعين جوج، مقطوع عندك ثلاثة. ثلاثة. واش تقطعوا بالعافية ياك؟ هذا هي في العملية. اذا تقطعوا بالعافية نمشيو لقناه الماء ياك، ونمشيو نمشيو خويا نريحوا ليه، فهمتي؟ الله يدير الشيء. واش بقاو معنا الاخوان؟ شوف قناة الماء اخوتي. بغيت تحمي خوتي، غنعاود لكم كل شيء علاش هرب من السبيطار. الكمية على قبل الكمية قد وانا ناخذ قرعه غادي اخوان بقوا معنا. صافي زيد. بغيت نخوي لك الماء؟ لا لا، ما نخويش. اخوتي راه غتشوفوا معايا 16 الاخر، بلاتي، راه باقي ما شرحتش لكم، باقي غتشوفوا معايا 16 الاخر، 16 الاخر غتشوفوا معايا. عادي ديال 16 الاخر، 16 الاخر مع الناس، 16 الاخر. الاخوان هو اخوان اشنو واقع؟ اجي نشوف. زعما مسوقين كاع غتوقع في الطوموبيل، واحد ما يوقف لك. لا اله الا. خوتي بارطاجيو اخوتي باش عائلته تشوف هذه اللقطه، لان عائلته اخوتي راه ما ساكنش كبار، راه توضروا لي في الانستغرام، ما عقلتش عليهم. انا الليل كامل تنقلب، راه اصلا تلاقيت معاه البارح، صورت معاه بالليل ولكن ما حطيتش الفيديو اخوتي، فهمتوني؟ بغيت نهار باش تشوفوا داكشي مزيان، باش تنقلب عليكم قبل ما تنقلب عليكم. خوتي الله يحفظكم، وبارطاجيو باش يشوفوا عائلتهم، الله يكبر بكم. ماشي على قبل نساني، انا نساني. شوف هذا الدري مسكين راه رجع لوالديه، راه قال لك غنموت هنايا. اش نخليكم هذا الزبيل هذا؟ هاك شرب اشرب. بغيت اخوتي، السيد قال لي انا بقيت هنا غنموت، فهمتوني؟ قال لي هربت من السبيطار على قبل البلية. السيد بلي بزاف، 8 شهور في السبيطار. راه يعاود لكم، راه يعاود لكم. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. غتشوفوا معانا خوتي، قطعوا ليه الجلد من رجليه وداروا ليه هنا، لان هذا الجلد ديال الراس والجلد ديال الظهر داب داب. انا غنوريكم داب الظهر. هذيك الشيء علاش الاطباء حيدوا ليه الجلد من فخذو ومن رجليه وداروا ليه الراس. بقاو معايا، خليتي كانت الامور هنا. مسكين دابا هو قال لي انا بقيت هنا غنموت، فهمتيني؟ الله يخليكم الوالدين، الله يكبر بكم. راني انا لكن ملي شفتو مباشرة كنت غنضرب راسي مع حيط، وليت ما عرفتش نبكي، ما عرفت نغوت، انا صدمني اقسم بالله. دابا تشوفوا راه باقي مبلي مسكين، راه خرج على قبل البلية، هرب من السبيطار بالبلي، تقطع بزاف، فهمتيني؟ 8 شهور في السبيطار. لا حول ولا قوة الا بالله. داكشي علاش تقول لي تنقلب عليه، والدي كانوا يسولوا فيا، ولكن دابا توضرات لي النمرة عندهم، واش فهمتيني؟ نمرته توضرات يا اخوان، نمرتهم اصلا خصو ماتت، الله يرحمه مسكين، ولا دربهم. واللي تتعرفوا. ها حموده مسكين راه 8 شهور في السبيطار اخوتي، 8 شهور في السبيطار محروق كامل، راه رجل اللي ديال تقطعوا، اللي الثانية مشاو منا اسبوع عواج، والثانية مشاو منا جوج صباع تحرقوا وراسو تحرق. او غيتشوف. السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في قناتي. لاتنسوا دعمنا بالاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة فضلا وليس امرا لنشر المزيد بحول الله.